مرحبا اهلا وسهلا معكم باربي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجه. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناه للتوصل بكل ما هو جديد. إذا في هذا الدرس سوف نتطرق لميكروفيلامون داكتين. سوف نرى لا بوليميريزاسيون لا ديبوليميريزاسيون دو لاكتين في نهايه هذا الفيديو. وبطبيعه الحال هناك 3 أهداف أساسية سوف نتطرق إليها في هذا الفيديو. الهدف الأول connaître les diamètres et la composition d'un filament d'actine F et savoir distinguer l'actine alpha, bêta et gamma, et connaître les modalités de polymérisation, dépolarisation d'un filament d'actine, et connaître les protéines, les contrôles. الآن غادي نبداو هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة بطبيعة الحال وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم. إذا بالنسبة لميكروفيلامون داكتين كما شفنا في الفيديو السابق بوسيد ان ديامتر دو 8 نانومتر، إذا 8 نانومتر، ولا كيتسماو اكتين F résulte de la polymérisation de l'actine G. إذن l'actine F ينتج عن la polymérisation ديال l'actine G. dans la polymérisation la dépolymérisation هادشي كله غادي نفهموه في نهاية هاد الفيديو بطبيعة الحال. alors l'actine est l'une des protéines cellulaires les plus abondantes. إذا بالنسبة للأكتين يتواجد في مجموعة منها في جميع الخلايا 1 à 5% de l'ensemble des protéines dans les cellules non musculaires. إذا بالنسبة للخلايا غير les cellules non musculaires، إذا هناك مجموعة من الخلايا التي لا تتدخل أو الخلايا لا عضلية أو الغير العضلية تسمى les cellules non musculaires، إذا كيشكل فيها الأكتين من 1 حتى 5%، بينما في الخلايا العضلية كيشكل 20% بطبيعة الحال دون لي سيلول ميسكولير. بالنسبة للأكتين يتواجد بنسبة 20% تقريبا في الخلايا العضلية. إذا يمكن لنا هنا نعرفوا بأن لاكتين لي ميكروفيلامون داكتين كيتواجدوا في الخلايا العضلية أكثر. ان فيلامون داكتين مناش كيتكون ان فيلامون داكتين؟ ان فيلامون داكتين سي دو بروتوفيلامون. إذا مناش تتكون من جوج ديال لي بروتو كيتسماو بروتوفيلامون. اذا كما كتشوفوا معنا هنا في الصوره عندنا جوج ديال لي بروتوفيلامون، جوج ديال الخييطات. اذا لاحظتوا كل خييط كيتسمى بروتوفيلامون وبجوجهم كيتسموا فيلامون داكتين. اذا هاد الجوج هادو كيتسمى ان فيلامون داكتين. ان فيلامون داكتين il contient deux protofilaments fait جوج ديال لي بروتوفيلامون. un filament d'actine il contient deux protofilaments وشاك بروتوفيلامون مناش كيتكون؟ كل بروتوفيلامون كيتكون من هاد الدوائر اللي كتشوفوا هنايا. اذا هاد الدوائر هاد الدوائر كيتسموا لي مونومير داكتين جي. مونومير داكتين جي. اذا كل دائره كتشكل اكتين جي سي ان مونومير، اذا وحده ديال لاكتين جي. اذا باش نفهموها مزيان مناش كيتكون ان فيلامون داكتين؟ ان فيلامون داكتين اذا الا شفتوا الديامتر ديالو ها هو كيتكون. اذا الديامتر ديالو 8 نانومتر، عنده جوج ديال لي زيكستريميتي، اون اكستريميتي موان اي اون اكستريميتي بلس. اذا عنده جوج ديال ليكستريميتي، عنده اكستريميتي بوزيتيف ها هي وعنده اكستريميتي نيجاتيف. وبالنسبه للديامتر ديالو السمك ديالو 8 نانومتر. وكيتكون ان فيلامون داكتين. ملي كتسمع ان فيلامون داكتين كيتكون من جوج ديال لي بروتوفيلامون، من جوج ديال الخييطات الصغار، جوج ديال الخييطات. كل خييط مناش كيتكون من سي ان بوليمير دو لاكتين جي. اذا كيتكون من لي مونومير داكتين جي. اذا واحد الدائره من هادو كتسمى اكتين جي، تتسمى مونومير دو لاكتين جي. خييط منه داك لاكتين جي كيتسمى بوليمير داكتين جي ولا كيتسمى بروتوفيلامون. ان بروتوفيلامون شنو هو ان بروتوفيلامون؟ ان بروتوفيلامون سي ان بوليمير دو لاكتين جي، بمعنى واحد بروتوفيلامون كيتكون من مجموعه ديال لي مونومير ديال لاكتين جي. اذا نتمنى هاد لا ستركتور تكونوا فهمتوها. ان فيلامون داكتين c'est deux protofilaments qui s'enroulent l'un autour de l'autre كيدور واحد على الاخر qui s'enroulent l'un autour de l'autre comme deux brins parallèles d'une hélice. إذا بحال الدائم. toutes les sous-unités à l'intérieur du filament ont la même orientation. إذا بالنسبة لي sous-unités ديال الميكروفيلامون عندهم نفس l'orientation.
إذن هذا هو un filament d'actine. Alors un filament d'actine, il est constitué de deux protofilaments et chaque protofilament il est constitué d'un polymère de l'actine G. Alors nous avons trois classes de l'actine sont présentes dans le cytosol et le nucléoplasme. Et qu'il y a les classes les microfilaments d'actine. Alors dans l'actine alpha, l'actine bêta et l'actine gamma. L'actine alpha elle est majoritaire dans les cellules musculaires. تتواجد لاكتين ألفا يتواجد في الخلايا العضلية. L'actine alpha elle est abondant dans les cellules musculaires. Il est majoritaire dans les cellules musculaires. L'actine bêta et l'actine gamma elle est majoritaire dans les cellules non musculaires. Alors l'actine bêta et l'actine gamma sont majoritaires dans les cellules non musculaires. Et dans les الخلايا العضلية dans les cellules musculaires كنتلاقاو لاكتين ألفا. في الخلايا غير العضلية كتلاقاو لي سيلول بطبيعة الحال كنلقاو لاكتين بيتا إي لاكتين غاما. إذا نتمنى يكون هذا الشيء واضح وسهل لأن هذه غير لا ستركتور ديال فيلامون داكتين. إذا إلا طرح ليك لا كيسيون شنو هو ان فيلامون داكتين تقول له دي ان فيلامون داكتين il contient deux protofilaments qui sont roulants autour de l'autre comme un brin parallèle d'une hélice. وبطبيعة الحال كل بروتوفيلامون فيه دي مونومير ديال لاكتين جي. Alors بالنسبة لا polymérisation de l'actine. Alors la polymérisation de l'actine en microfilament d'actine. Alors بالنسبة للاكتين كيتبوليميريزا بمعنى كيتجمع كيتكريستاليزا وكيشكل لي ميكروفيلامون d'actine. nécessite la présence ديالاش إذا باش توقع la polymérisation il nécessite la présence de magnésium Mg2+ et l'ATP. إذا باش يكون عندنا la polymérisation de l'actine كتحتاج المغنيسيوم وكتحتاج l'ATP. il nécessite l'association entre les monomères de l'actine G et l'ATP. إذا باش يتشكل عندنا هاد لا ستركتور هادي اللي شفناها هنا باش يتشكل ليا هاد لا ستركتور اللي شفنا هادي اشنو كنحتاجو باش تشكل هاد لا ستركتور هاد الفيلامون اشنو كنحتاجو باش تشكل كنحتاجو لي مونومير داكتين وبطبيعة الحال كنحتاجو الطاقة اللي هي لا تي بي وكنحتاجو المغنيسيوم Mg2+. وفيما شفنا المغنيسيوم Mg2+ اذا كيتم التدخل ديال الانزيمات. الوغ لا ديبوليميريزاسيون اشنو كتحتاج باش توقع لا ديبوليريزاسيون بمعنى العكس بطبيعة الحال غنحتاجو ليدغوليز دو لا تي بي. وباش نديرو ليدغوليز ديال لا تي بي اذا يا اما باش يدار ليدغوليز بطبيعة الحال ايدغوليز بمعنى الحلمأة ديال ا تي بي. الوغ لا ديبوليميريزاسيون nécessite l'hydrolyse préalable de l'ATP fixée à l'actine. إذا هذه هي لا ديبوليميريزاسيون. إذا لا بوليميريزاسيون إذا بالنسبة لا بوليميريزاسيون ديال لاكتين كدار بوجود الطاقة اللي هي الATP أو المغنيسيوم. ملي كنقول لا بوليميريزاسيون بمعنى التركيب ديال لي ميكروفيلامون داكتين. ولا ديبوليميريزاسيون بمعنى الهدم أو لا الهدم أو لا التكسير ديال لي فيلامون داكتين. باش نهرسو هذوك لي بوليمون داكتين كنحتاجو الحلمأة ديال لا تي بي اولا ليدغوليز ديال لا تي بي. الوغ لي ميكروفيلامون داكتين سون بولاغيزي. ما معنى بولاغيزي؟ بولاغيزي بمعنى عندهم سون بولير. الوغ لا بولاريتي ديالهم هي شفناها في هذه الصورة هذه. الوغ لي فيلامون داكتين لي ميكروفيلامون داكتين سون بولاغيزي. الوغ كيما كتشوفوا معنا هنا عندنا اون اكستريميتي بلس اللي هي بوزيتيف وعندنا اون اكستريميتي اللي هي نيجاتيف. الوغ بالنسبه للاكستريميتي بوزيتيف الاكستريميتي بلس اولا كتسمى لا بوليميريزاسيون ليكستريميتي او لا بوليميريزاسيون اي رابيد. بمعنى في ليكستريميتي بوزيتيف هي واحد ليكستريميتي اللي كتوقع فيها لا بوليميريزاسيون رابيدمون. La vitesse de polymérisation est très importante. وبالنسبة للإكستريميتي موا هي واحد الإكستريميتي ولا الجهة فاش تتكون لا بوليميريزاسيون ضعيفة تتكون لا بوليميريزاسيون ثقيلة. La vitesse de polymérisation est très lente. Alors les pôles
plus et moins des filaments peuvent être protégés par des protéines de coiffage. شنو هي الكوافاج؟ الكوافاج باللي تنقولوا لا كواف بحال اون كاسكيت بحال اون كاسكيت لا كواف بحال اون كاسكيت غير لا كاسكيت il nous protège contre les rayons cellulaires كنديروا ديال لو سولي باردون بحال مثلا انت كدير كاسكيطه باش تحمي راسك ملي كدير لا كاسكيت علاش كتحمي راسك من الاشعه ديال الشمس نفس الشيء هنايا لا كاسكيطه ولا كتسمى لا كواف الدور ديالها هي انها كتحمي ليكستريميتي انها ما توقعش ليها لا بوليريزاسيون ولا لا ديبوليريزاسيون اذا لا بوليميريزاسيون ولا لا ديبوليميريزاسيون كتحمى عن طريق واحد لي بروتينات اللي كيشكلوا اون كاسكيت كتسمى لا كواف. Alors ces protéines empêchent l'actine G dans son état lié à l'ADP de quitter le polymère mais empêchent aussi sa polymérisation dans son état lié à l'ATP. إذا هاد لا كواف هادي elle protège بطبيعة الحال لي ميكروفيلامون داكتين. إذا هاد البلاصة هادي اللي شفنا الوغ بالنسبة l'actine إذا عنده une extrémité positive plus alors هاد l'extrémité plus هي فاش كتوقع لا بوليميريزاسيون تري رابيدمون و l'extrémité moins لا بوليميريزاسيون كتوقع يعني تتكون تري لونت. وبطبيعة الحال باش نحميو هاد لا بوليميريزاسيون الخليه بطبيعة الحال لان هذا سيت ميكانيزم وقت ما بغات الخليه دير لا بوليميريزاسيون وقت ما كتبغي كدير العكس. اذا باش الخليه تحمي راسها كدير دي بروتيين في هاد البلاصه هادي بور بروتيجي لا بوليميريزاسيون. اذا هاد لي بروتيين هادو اللي تيكونوا في هاد لي زيكستريميتي كيتسموا لا كواف. الوغ لي بروتيين كي بروتيج بطبيعه الحال ولا كيتسمى لا كابين او لا كواف بطبيعه الحال كيجو لو رول de la protection et elle empêche l'actine G de se polymériser. Alors هذا هو لو سيكل ديال لا بوليميريزاسيون سبونتاني دو لاكتين. اذا كيما كتشوفوا عندنا بطبيعه الحال يا اما لا بوليميريزاسيون او لا ديبوليميريزاسيون. الوغ باش نشكلوا لاكتين جي اذا كما كتشوفوا هنا باش نشكلوا لي فيلامون ولا لي ميكروفيلامون داكتين باش يتشكلوا كنحتاجوا لي مونومير ديال لاكتين جي. الوغ لي مونومير دو لاكتين جي بلس لا تي بي بلس لو مغنيسيوم كيتربطوا هاد لي زاكتين جي كيتربطوا مع بعضياتهم. ملي كيتربطوا مع بعضياتهم كيشكلوا لنا ما يسمى بلي بروتو فيلامون. الوغ هاد لي بروتو ميكروفيلامون اللي هما مازالين اللي كيشكل خويات جوج منهم كيشكلوا لينا كتوقع لهم لا بوليميريزاسيون وكيشكلوا لينا لاكتين بطبيعه الحال اللي هو لاكتين اف. او العكس بطبيعه الحال العكس شنو هو العكس؟ هو ان هاد لاكتين اف اللي تشكل هاد لاكتين اش غادي يوقع ليه؟ غادي يوقع ليه لا دي بوليميريزاسيون بمعنى غادي تفكك بطبيعه الحال عن طريق الحلباء الدي بي غادي يعطي الدي بي بلس بي اي بلس بطبيعه الحال les monomères de l'actine G. Alors la polymérisation et la dépolymérisation هذا هو المقصود بلا polymérisation et la dépolymérisation بمعنى تفكيك ولا التشكل ديال لاكتين. غير الميكانيزم هو بطبيعه الحال ديال لا تي بي. وبطبيعه الحال الطريقه باش كيتشكل كاينه واحد الجهه اللي هي بلس اللي سهله انهم يتشكلوا في هذوك لي مونومير سهل انهم يتركبوا وكاينه الجهه اللي كتسمى موا بالنسبه لا بوليميريزاسيون فيها تتكون ثقيله ما تتكونش بواحد السرعه اللي هي كبيره. داك الشيء مرتبط بالجزيئات والعلاقه ما بين الجزيئات بطبيعه الحال. اذا هذا هو بالنسبه لا بوليميريزاسيون دي بوليميريزاسيون. اذا نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان وما تبقاش عندكم لا بوليميريزاسيون دي بوليميريزاسيون تبقاو مرساكم في الراس. الوغ بالنسبه للنوطه بيني اذا هذه ملاحظه بطبيعه الحال ديما الملاحظات لي كا اكسبسيونيل خصكم تعرفوهم وديما كيتحطوا في الامتحانات وفي لي كونكور ديال الميديسين وديال الفارماسي. الوغ دي دروغ كاينين لي دروغ اللي هما عباره عن مخدرات دي دروغ اللي هما دي سبستانس اكزوجين بمعنى خارج الجسم يعني ما دي دروغ هما دي سبستانس اكزوجين غالبا كيجيبوا من النباتات وما الى ذلك. الوغ il perturbe la polymérisation et la dépolymérisation des microfilaments d'actine. كاينين دي دروغ اللي كيخربقوا
ou là il perturbe la perturbation ديال la polymérisation ديال les microfilaments d'actine بحال مثلا كاين les cytochalasin alors cytocalase باين هذا cytocalase les cytochalasines اللي هما عبارة عن مخدرات alors ce sont des drogues les cytochalasines provenant des moisissures alors بعض les moisissures اللي هما عبارة عن des champignons bloquent la polymérisation des microfilaments d'actine en se fixant à leur extrémité plus. Alors بالنسبة للcytocalase ou les cytochalasines يمكن لنا إلا بغينا مثلا au niveau de laboratoire إلا بغينا نوقفوا مثلا la polymérisation ديال لاكتين اشنو غادي نديرو غادي نستعملوا واحد substance اللي كتسمى cytocalase او لا cytocalazine هاد الcytocalazine غادي يلعب الدور ديال داك البروتين ديال لا كاب et il va bloquer la polymérisation ديال les microfilaments d'actine علاش غادي بلوكيها لانه غادي فيكسي في البلاصه فاش كدار لا polymérisation بمعنى il va se fixer à l'extrémité positive وكاين des autres molécules بحال مثلا les phalloïdines alors les phalloïdines toxine هو عبارة عن توكسين عبارة عن مادة سامة produite par les champignons amanites il bloque la dépolymérisation إذن هذا il bloque la dépolymérisation des microfilaments d'actine et se fixe sur leur côté إذن هذا لا بالنسبة les phalloïdines il bloque la dépolymérisation ou les cytocalases il bloque la polymérisation اذا واحد هادو ce sont des produits اللي كنستعملوهم بطبيعه الحال الا بغينا pour bloquer يا اما la polymérisation ولا pour bloquer la dépolymérisation بمعنى الا بغيت الخليه دير غير la polymérisation دير la polymérisation بوحدها اشنو غادي ندير غادي نبلوكي la dépolymérisation ملي كنبلوكي la dépolymérisation الخليه غادي دير la polymérisation او لا ملي غادي نبغي انا الخليه دير نبلوكي لا ديبوليميريزاسيون نبلوكي لا بوليميريزاسيون بمعنى غادي نبلوكي لا ديبوليميريزاسيون باش الخليه دير غير البوليميريزاسيون اذا انا كنتحكم شنو بغيت الا بغيت الخليه دير لا بوليميريزاسيون غادي نستعمل الفالويدين لانه غادي بلوكي الديبوليميريزاسيون غادي تولي الخليه كدير غير البوليميريزاسيون بوحدها او لا العكس اذا هادو عباره عن دي دروغ اللي كيتستعملوا بطبيعه الحال في لو دومين فارماسيوتيك وفي لي دومين ديال الميديسين بطبيعه الحال او لا كنستعملوهم au niveau de laboratoire. Alors le contrôle de la polymérisation de l'actine in vivo بمعنى sur la matière vivante la polymérisation de l'actine est contrôlée par de nombreuses protéines. إذن في الطبيعة ولا in vivo في وسط الخلية كاين مجموعة ديال البروتينات الطبيعية اللي كتبلوكي لا بوليميريزاسيون ولا كتكونترولي لا بوليميريزاسيون. عندنا لي كومبوزي اللي هما ناتوريل يعني كاينين في الخلية كاين تيموزين اي بروفيلين. Alors la profiline se fixe à l'actine G et maintient celle-ci se forme liée à l'ATP ce qui favorise la polymérisation. Alors la profiline qui est fixée à l'actine G et il favorise la polymérisation. Donc إذن لأنه عبارة عن بروفيلين حنا سميناها لا بروفيلين لأنه كيدير لا بروليفيراسيون. شنو هي لا بروليفيراسيون بالفرنسية؟ هي التكاثر. لا بروليفيراسيون هي كتكثر من شي حاجة. Alors la prolifération اللي هي هنا لا بروفيلين alors il se fixe à l'actine G pour favoriser la polymérisation. إذن كيكثر من l'actine. إذن il favorise la polymérisation. وكاين thymosin il inhibe c'est-à-dire il bloque la nucléation spontanée et donc la polymérisation. إذن بالنسبة للتيموزين il inhibe la nucléation et spontanée بمعنى la nucléation et donc la polymérisation تا هو et بطبيعة الحال il inhibe la polymérisation بمعنى il bloque la polymérisation. Alors عندنا البروفيلين il favorise
la prolifération بمعنى la polymérisation بمعنى أنه كيساهم في التكاثر la profilin كيساهم في التكاثر ديال بطبيعة الحال ديال ولا ديال لاكتين جي بمعنى الارتباط ديال لاكتين جي مع بعضياتهم وبالتالي التشكل ديال لي ميكروفيلامون داكتين والتيموزين كيدير العكس بمعنى كيبلوكي لا بوليميريزاسيون وكاين لي كومبلكس بروتييك اللي كيتسمى ARP2 3 ولا كيتسمى actin related protein 2 et 3 alors هاد l'actin related protein 2 et 3 il suffixe à l'extrémité moins بمعنى l'extrémité lente de l'actine et sa présence favorise la formation d'un site de nucléation بمعنى كيشكل واحد l'amorce pour la formation de longues polymères. Alors بالنسبة لهاد لو كومبلكس بروتييك كيساهم أنه ميم سي في l'extrémité lente اللي تتكون أنها لا بوليميريزاسيون تكون فيها قليلة واخا لا بوليميريزاسيون تتكون ثقيلة و لونت في l'extrémité moins ولكن لو كومبلكس ARP2 3 il favorise la formation d'un site de nucléation pour la formation de longue polymérisation بمعنى أنه كيساهم حتى هو كيشكل واحد لو سيت واحد لامورس باش أنه يدير لا بوليميريزاسيون وكاين بطبيعة الحال في بيولوجيك متاني في وسط الخلية كاين واحد الحاجة كتسمى الكاب زد اي تروبوموديلين alors les cap Z et les tropomodulines ils jouent un rôle important dans la stabilisation des polymères d'actine alpha dans les muscles striés. Alors, le cap Z, il se fixe à l'extrémité plus, évitant ainsi la croissance rapide. Alors, le cap Z, qui est fixe à un cap. Alors, maintenant, la cap, c'est une casquette. Elle protège. Alors, elle bloque. Alors, le cap Z, il se fixe à l'extrémité plus, et qui est fixe à l'extrémité plus, qui bloque la polymérisation. وبالنسبة للتروبوموديلين il se fixe à l'extrémité moins évitant ainsi la croissance lente. إذا هنا عندنا التيموزين البروفيلين والكومبلكس بروتييك والكاب زد والتروبوموديلين alors هادو il contrôle la polymérisation de l'actine. alors بالنسبة للتيموزين il inhibe la nucléisation spontanée et donc la polymérisation. Le profiline, il se fixe à l'actine G et il maintient celle-ci à former. Il maintient ce forme. L'actine G مع l'ATP, il maintient une liaison. Il favorise une liaison entre l'actine G et l'ATP, ce qui favorise la polymérisation. إذن هذا هو le contrôle de la polymérisation de l'actine. إذا الهدف هنا شنو هو تعرفوه هو أن بالنسبة لا polymérisation هي واحد الميكانيزم اللي كيكون وسط الخلية mais il est très bien contrôlé. كاين بزاف ديال لي موليكول بيولوجيك اللي كيتدخلوا في لو كونترول ديال هاد لا polymérisation de l'actine. إذا بالنسبة لاجيلزولين اللي هي عبارة حتى هي على واحد الكومبوزون اللي مهم اللي كيتدخل في le contrôle de la polymérisation de l'actine. Alors en présence de calcium, la gélosine se fixe au polymère d'actine et crée une coupure engendrant la dislocation d'un filament d'actine. La gélzoline reste fixée à l'extrémité plus, évitant ainsi la repolymérisation rapide. إذا كما كتشوفوا في هذه الصورة هذا في هذا الشيما عندنا واحد الكومبوزي اللي كيتسمى جيلزولين. الوغ هاد لا جيلزولين اش كدير؟ هاد لا جيلزولين كتقطع الكوب لي فيلامون داكتين. الوغ لا جيلزولين il coupe les filaments d'actine et elle reste fixée sur l'extrémité plus pour éviter la repolymérisation rapide ديال les filaments d'actine. إذا حتى هذا لا جيلزولين كيقطع كيحبس حتى هو كينقص من لا بوليميريزاسيون ديال لاكتين، كيقطع لاكتين بطبيعة الحال. هاد لا جيلزولين كما كتشوفوا في الصورة. إذا عندنا ليكستريميتي بلس و ليكستريميتي موان. عندنا لا جيلزولين il va couper au niveau de بطبيعة الحال لا جيلزولين il va couper au niveau d'un site
في لو فيلامون داكتين، وبطبيعة الحال il va engendrer deux fragments de filament d'actine et il va rester sur l'extrémité positive pour bloquer la polymérisation. إذا كما كتشوفوا لا جيرزولين حتى هو كيلعب دور مهم في لو كونترول دو لا بوليميريزاسيون دو لاكتين. إذا هنا غادي نكونوا سالينا هاد الفيديو. خذوا النقاط ديالكم، خذوا المسائل ديالكم، وفي الفيديو الجاي ما زلنا مع لي ميكروفيلامون داكتين غادي نشوفوا لا ستركتور ديالهم بطبيعه الحال، وغادي نشوفوا لي ميكروفيلامون داكتين ولا ستركتور ديالهم سيلولير. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا شنو كنقصدوا بوليميريزاسيون دي بوليميريزاسيون، وتشوفوا وتكونوا فهمتوا لو كونترول ديال هاد لي ميكانيزم في وسط الخليه. اذا نتمنى يكون الفيديو يكون فيه شرح اللي هو وافي وبالتفصيل الممل، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بوليميريزاسيون اي لا ديبوليميريزاسيون ديال لي فيلامون داكتين. اذا ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه، ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم. شكرا على المتابعه، تلاقوا في الفيديو الجاي غنهضروا على لي ميكرو فيلامون داكتين اي لو ستركتور.